السلام عليكم، ورجعتكم فيديو جديد. فيديو اليوم ان شاء الله غندير لكم مورقه بالقرقع كتجي رائعه جدا. اتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. وفي الاول غندير بعدا السيرو اللي يرافق هاد المورقه. غندير 2 كيسان السنيده بنفس الكاس. غنعبر الماء 2 كيسان د الماء، وغندير شريحه د الحامض وغنردو في البوط. ومن بعد غندوزو المكونات الاخرين. عندي هنايا 300 غرام ديال الفورص اللي خاص بالحلويات، 3 الكيسان اللي هما 3 الكيسان ديال العنبه. عندي ساشي ديال الفاني، وعندي ساشي ديال خمارة الحلويات اللي هي 8 غرام، وعندي معلقه الخل، وعندي بيضه واحده، نص كاس الزبده مذوبه معاها 2 معالق ديال الزيت باش كملت نص كاس. نخلط المكونات مع بعضياتها. مزيان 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 باش يبقى خاصنا واحد ربع كاس د الماء دافي باش نجمعوا العجين. كنزيدو شويه الماء. المهم ما كتكونش خفيفه، خاص العجينه تكون شاده في راسها مزيان. كنحيد من فوق سطح العامل، غندلكها شويه تماسك لي العجينه مع بعضياتها مزيان. ومن بعد نديها ونجيبها شويه وغنديرها في بلاصتها. ترتاح 15 دقيقه، من بعد ما ترتاح غنرجع لكم نورقها. ومن بعد ما ارتاحت لينا غنقطعوها على 10 الحبات. غنقدوهم يكونوا قد
ومن بعد غنجيو الاولى. ضروري مايزينا، ضروري هي اللي كنورقوا بها، هي اللي كنعاوننا باش نورقوا بها. ونجيو الاولى نديروها هكايا بمايزينا. غتشوفوا معايا الطريقه ديال التوراق. كنطلقوها مزيان وكنديرو مايزينا. كنطلقوها على شكل دائري هكايا. ضروري تكون مقاده، نقاد ليها الجناب. تحت طلبت بعض الاخوات قالوا لي ديري لنا تحطي لنا المرقه هذه في القناه. قلت صافي قد هاد القياس هذا، وغنحطه هنايا على جنب، وغنطلق تاني الثانيه. وكنورق وكنرش المايزينا وكنطلق، كنرش وكنطلق. صافي قد الاخرى كنرش على الاخرى وكندير وحده فوق وحده. غير ديروا مايزينا ما تخافوش منه، حيت نتوما تطلقوا، نتوما كتطلقوا ونتوما كترشوا، حيت هي اللي كتعاوننا في التوراق. ثاني كنزيدها فوق الخيط. وكنستمر هكايا كندير 5، كندير 5 بوحدهم و5 اخرين بوحدهم. عندي 10 الكرات ديال العجينه، خرجت منها 10 الكرات. كندير 5 هك و5 هك. وهنا رجعت غنورقهم 5 الاخرين. هادو 5 الاولين، 5 الاخرين حطيتهم يرتاحوا، وهادو غنورقهم مع بعضياتهم. درت وحده فوق وحده، غنورقهم مع بعضياتهم. ما غيلصقوا ما والو، ما تخافوش منهم. وكنستعمل شويه بالمايزينا صافي، وكنطلقوا صافي شويه الخطا وصافي. هي ساهله. كنطلق وكنرش شويه مايزينا، كنطلق وكنرش المايزينا حتى غنورقهم مزيان. نتوما غتشوفوا معايا، تبعوا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. خا فيه شي شويه تماره، عاود
بالنسبه للمره الاولى وصافي. اللي يجربها المره الاولى تجي شويه، ما هي تستاهل الصراحه، يعني غتذوقوها تستاهل التمر اللي كنضربوا عليها. كاين كتجي واعره. وانا كنطلق وانا كنطلقش على جهه واحده، كنقلب وكنرش المايزينا مع الجناب. وكاين البلاصه اللي كتبان ليا ما بقاش فيها المايزينا كنرش. متخافوش منها نهائيا. بالنسبه للطليق غير طلقوا. كتبان لكم دارت هاد الورقه الفوقانيه طلقت مزيان ترققت، متخافوش منها. نتوما غتشوفوا كيفاش غندير ليها. الجناب ركزوا على الجناب مزيان، بينهم يرققوا مزيان. وهي كتكبر وانا كنطلق وهي كتكبر. من بعد ما ورقتها هانتي كتفك هذوك الورقات على بعضياتهم. نسوسو منهم هذيك الميزانه، متخافوش منها. كتولي بحال الورقه، واخا فيها هاد خط تقطع هكايا ما تخافوش منها. غنوريكم كيفاش نحيدو هاد الزائد ديال الميزينه اللي بقى لنا مع الجناب وداكشي، كنحيدوه هكا بالشيته وغنفك الورقات. ها هي كتفك بسهوله. كتجي بحال الورقه، تخافوا منها ما والو. كنفك كل ورقه بوحدها صافي. كنحيد هذا الشيء، كنشطب هذا الشيء اللي بقى ليا، كنمسح به بالشيته. ومن بعد ثاني كنحل ورقه اخرى، دير معها شويه الصبر والخاطر وان شاء الله. ونستعمل الاول ان شاء الله غادي مزيان في يديكم. هانت كتجي بحال ورقه البسطيله ولا ورقه الفينو اللي كتباع جاهزه، كتجي بحالها. ما تخافوا منها ما والو. هنا باقي جوج ورقات، انا غادي نفكهم على بعضياتهم. نحيد عاد السائد ديال الميزينه اللي بقى ليا هنايا من الجهه الاخرى، وكنحلو. كتحل بسهوله. ها هما 5 د الورقات. كتجي رائعه بزاف. صافي غنمسح هنايا سطح العمل، وغادي نورق 5 الاخرين اللي بقاو ليا، ونفس الشيء اللي درت مع الاولين غندير مع هادو.
ومن بعد ما نظفت سطح العمل غادي جبت اللاطه اللي غندخل الفران، كندير لها مزيان شويه الزبده بعد ما دهنت مزيان صفيحه الفرن غادي نبدا ندير الاولى. ما تخافوش منها نهائيا، هانتي كديروها كتفرشوا الاولى وهاد الجناب واخا يرجعوا وندخلوه بالزبده عندي مذوبه، زبده التوريق اللي كنورقوا بها الكرواسون، ونورقوا بها هذه المورق اللي مذوبه عندي. مبقاش فيها الحليب، درتها في البوطه تذابت مزيان صافي. من بعد غنزيد واحده اخرى ومن بعد ما درت الورقه السادسه عندي هنايا الكركاع مهرس غير مهرمش، ودايره معاه معلقه سكر كلاصي سبيسيال، سكر كلاصي سبيسيال نخلطو مزيان مع داك الكركاع. وكنرشو على هاد الورقه اللي درت السادسه. رشيت داك الكركاع كامل اللي عندي صافي. غنرش واحد الرشيشه هكا الزبده من الفوق وغنزيد الورقات اللي باقين عندي، الربعه اللي باقين عندي غنزيدهم من الفوق. بعد ما درت هذه وغرش تاني الزبده وغنزيد الورقه الثامنه كنحط الجناب كنغطي داك الكركاع من الجناب مزيان وكندير تاني الزبده، كنرش الزبده
الرشه كامله. وكنزيد ثاني ورقات اللي بقاو ليا ونزيدو هنا. كنحاول نغطي الجناب، نوصلهم الجناب الاولين ماشي مشكل، واخا يكونوا مقطعين يكونوا ما وصلش الجناب ماشي مشكل، وحده كتغطي على وحده. ولكن الفوقانيين خاصهم يكونوا كبارات، عزلوا الكبارات اللي ما مقطعين ما فيهم لا ديف ولا والو، هما اللي تسدوا بهم من الفوق. كندهن تاني هي وكنزيد الورقه الاخرى اللي غنسد بها هي هذه، نديرو معها شويه الخضر باش تسد لينا الجناب. اصلا كبيره من غنوريكم كيفاش نجمع الجناب هذه. وغنديرو موس وغنجمعو الجناب هكايا بحال كنلمطوها بالورقه الفوقانيه، كنلمطو بها الجناب باش ما تخرجلناش هذيك الحشوه اللي درنا. ومن بعد نجمع حتى من الجناب كيقد مزيان. نزيد ندهنها تاني دهنه خفيفه هكايا من الفوق. تشوفوا معايا كيفاش كنقطعها. عندي هاد اطار هاد الصغيور اللي كنديرو في الوسط هكايا كنقطع به، كنورك عليه مزيان في الوسط، وكنقطع الشكل اللي بغيتي تقطع مربعات معينات مثلثات، الشكل اللي كيعجبكم اللي كترتاحوا فيه ممكن تقطعوا. ومن بعد ما كملتها نتقطع كنزيد هاد الزبده اللي بقات عندي هكا مع الجناب ومع البلايص اللي كيبانوا ليا ناشفين ما فيهمش، وهنا نيت في هاد البلايص اللي قطعتهم حتى هما كندير فيهم. بالنسبه لهذا كنخليه هاد القالب اللي في الوسط كنخليه حتى كنخرجه من الفرن. كندهن مزيان حتى هو من هنا. وهنا غندخلها الفرن درجة الحرارة 180 في الاول، ويكون الفرن سخون. عاد ندخلها من بعد ما كتدوز 40 دقيقة كنزيد 200 درجة باش كتحمر، وكنشعل الفرفارة. ولا كان الفران ديال الغاز على درجة الحرارة معتدلة، ما كتكونش متوسطة، كتكون الحرارة متوسطة. كنخلوها كتبان ليا كل مره كنحل الفران كتبان ليا حمارت مزيان، ولكن ما تكونش العافيه مجهده، كتكون متوسطه كتورق مزيان كتحمر كتذهب. من بعد غنخرجها من الفرن وغنرجعها. هي من بعد ما خرجتها المورقه ديالي هي باقا سخونه، كنكب عليها هذاك السيرو اللي درت
الشكل ديالها كيفاش كيجي. كنسقيها بالسيرو بارد وهي سخونه. كنخليها تتشرب مزيان هاد السيرو، وهي من بعد ما شربت لي السيرو خليتها واحد ربع ساعه. نتوما غتشوفوا معايا كيفاش كتجي مورقه، كل ورقه بوحدها. هانتوما تستاهل التجربه والله العظيم. هانت كتجي مورقه مورقه مورقه. وكنتمنى تجربوها وتبارطاجيو الفيديو وتعاونوني باللايكات وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كيما من التحت كيما من الفوق كتجي كامله مورقه. شوفوا كيفاش كتجي. كنتمنى تجربوها وبالصحه والراحه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.